السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين حفادي وليداتي اصدقاء ديالي؟ ياك لاباس بخير؟ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اهل سيدنا محمد وصحاب سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى اهل سيدنا ابراهيم. عندنا واحد الموضوع اليوم ديال هذيك الشيبانيه اللي كاع معمره وجاب الماكياج، هذيك الجزائرية، حتى تنقولوا تهنينا منها وتعاود طلع لينا هي وهذاك بونيف. وربي واش ما حشموش على عرضهم وما تقاوش ربهم وما قالوا راه غدا غيموتوا غيديو الذنوب ديال الناس وتحاسبوا لهم القيامة وتحرقوا بالذنوب ديال الناس. بحال هذيك المراة بعدا يكفيك غير داكشي اللي كيديروا لك، انت كتعايري الله يعطيكم الجراد وتاكلوا التراب ويتقضى لكم داكشي، ولا كيفاش قلتي ليه انتيا كملينا داكشي اللي عندنا وناكلوا التراب. الا انت سيدي ربي، ومن قال سيدي ربي غيحيد لك انتيا ويعطينا حنايا، ياك ما كتعنا حيت انتيا عايشه في فرنسا ولا في اسبانيا ولا فين، ما كون عشتي في الجزائر غتشوفي المعيشة كي دايرة. راه سيدي ربي عطاك على قد نفعها، انت شوف على قد فعايلك، شوف الفيضان اش جار فيهم. ويلي اخواننا الجزائريين ما بغيناش ليهم داكشي، الجزائريين حورين، جزائري قح، ما بغيناش ليه داك اسميتو بحال هكاك. وهداك بونيف اللي كل ماشي بونيف، هداك بون منقار، هداك ابو منقار ما حشمش، ما حشم على وجهه، ما حشم على عرضه، يعايرنا. كاينين فيهم بعض الجزائريين نيت الله يهديهم على نفوسهم، والله يهديهم على طاعة الله، نتمناو لهم الهداية من عند الله. ما داكشي اللي كيديروا ما نكذب عليك، داكشي انا ما كيفرحنيش. ان بنات تعادي جارك وتعاير جارك وتسبو ما تخلي ما تقول فيه. الملك ديالنا راه ما واصلكمش، راه ما غاديش يواجهكم، ما غاديش يكلمكم، يكفيكم غير الشعب المغربي. راه لا كان شي حاجة راه الشعب المغربي راه وراه الملك ديالو، راه كما قال هذاك راه حنا الملك، هذيك الروح باش كنتنفسو، شتي ديك الهوا باش كنتنفسو راه هو الملك ديالنا حنايا. راه ما نقدوش نتخلاو عليه وما نقدوش غادي نديرو عليه شي حاجة خايبة، ان سيدي ربي غيحاسبنا. قال لك كل راعي راعي الرعاية ديالو، راه تيراعينا وينكروش الحرام، ما خلاو الرزق يوصلوا عند الفقراء، الله ياخذ فيهم الحق. راه سيدي ربي كينتقم منهم واحد واحد، راه هما واحد في الحبس، واحد راه موقف، واحد راه كيدوز بالخير، واحد راه ربي غينتقم منهم. عقبال لا خلوش ان شاء الله، عقبال لا خلوش ان شاء الله غادي يمشي لجهنم حتى هو. الشباب كلشي كياخذ بحال كتمشي في اللوبات تمشى الى سلكه كتسلك وحده وربعه كيسقطوا من البحر. علاش هادشي؟ غتبقى عندنا غير الشيخوخة اللي ما تلاقي قالت باش غير اللي تقولي شي برا يصيفطوه للرضا. راه هادشي راه ماشي معقول هادشي هذا. لا هادوك بحال هادوك الجثات اللي لقاو، بحال هاديك المراة اللي مشات حدا البحر وكتعيط على ولدها، باقي غيسمعها، باقي غادي يواجبها، باقي. الله يكون في العوان، الله يكون في العوان، والله ينتقم منكم الحكومة، الله ينتقم منكم المسؤولين، الله يسلط عليكم شي مرض اللي تعرفوا حق الفقير وحق الدريوش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.